السلام عليكم. في هذا الفيديو بغيت نبارطاجي معكم ليستوار ديالي مع لورينتاسيون وكيفاش عزلت لورينتاسيون ديالي وشنو هما المشاكل اللي عشتهم، لان بزاف الناس اتصلوا بيا كيسولوني على ماي سيلف كارير ترينين بروغرام. شنو هو هذا ماي سيلف، علاش هذا ماي سيلف وشنو فيه. انا في الباساج ديالي من الكوليج لليسي في 94 لقيت واحد العراقيل كبار بزاف. هذوك العراقيل اللي تسنا من الكوليج كنا كنعرفو كيعطينا الاستاذ كلاس كنحفظوه ولا كنقراو ومن بعد كندوزو الامتحان. ملي دزت ديريكتومون سانكيام سونس مات 94 لقيت مشكل بانني ما عرفتش كيفاش نتادابطا مع الليسي، ومن بعد ما عرفتش نتادابطا مع الليسي ساشون كو مشيت ديريكتومون سانكيام سونس مات. لقيت بزاف المشاكل في الليسي لدرجه ان ضيعت واحد العامين في الليسي اي ندخت. من بعد لو ليسي مشيت للافاك تقيدت في فيزيك شيمي اللي ديك الساعه ما عرفتش هذاك فيزيك شيمي شنو غندير بها من بعد. مع مرور الوقت اخص في 2003 وقع لي واحد المشكل اللي فيقني وقال لي شنو كدير. الوغ من بعد وعدت راسي انني غنتونكاجا مزيان في القرايه ديالي واخا انا ما عارفش فين غنمشي، واش غنمشي للونسينيمون واش غنمشي لونتربريز اشنو غندير ما كنتش عارف. في 2005 خديت لا ليسونس ديالي في ميكانيك دي فلويد، وملي خديت لا ليسونس ميكانيك دي فلويد بديت كنبوستولي بور دي زونتربريز اللي عندهم لي بومب ولا اللي كيخدموا في الفلويد. هوروزمون لقيت واحد لو ستاج في واحد لونتربريز ملتي ناسيونال ديال الدواء اللي خدمت فيها على لو كونترول ميترولوجيك وتعلمت شنو هو الكونترول ميترولوجيك. ومن بعد اون باراليل دفعت للديزا يعني ديبلوم دي زيتود سوبيريور ابروفوندي في لا فاك ديال تراك جديده، وتقبلت في الديزا اللي كانت فيزيك تيوريك. من بعد عامين خديت الديزا ديالي في الفيزيك تيوريك اللي تعلمت فيها بزاف د الحوايج، واحسن دراسه قريتها اللي هي في الديزا في الدراسات العليا اللي تعلمت شنو هو لو فري برينسيپ ولا لو فري اسبري دان فيزيسيان اي دان ماتيماتيسيان. اون باراليل دائما كنت كنكري دراسه وكنقري فيها لي مات اي لا فيزيك. العام الثاني ديالي في الديزا دفعت واحد لو ستاج اللي كانوا واحد الشركه ديال المي اللي كانوا طالبين دي بيرسون اللي عندهم ليسونس في الميكانيك ليسونس في الفيزيك ولا ليسونس في المات. دفعت ليهم تقبلت. Après 4 mois, وليت responsable de service contrôle gestion avec un bon salaire. En parallèle, كنقري et en parallèle كنخدم. من وراها جي ديميسيوني دخلت واحد الشركه اخرى ديال اللوجيستيك اللي خدمت فيها كوم كونترولور دو جيستيون في اون انتربريز دو لوجيستيك. هادشي كامل انا غادي وما عارفش فين غادي اشنو غندير، ولكن جيتي كونسونطري بوكو بلوس، ركزت مزيان على تطوير الكفاءات الشخصيه ديالي والعمليه وسط هذوك الفرص اللي كانوا كيجيوني وكنتعلم منهم. في 2009 دفعت انني نكون مدير دراسات في واحد المعهد خاص ديال البيع واللوجيستيك اللي من 2009 بقيت خدام فيه حتى 2012. اللي وقع لي واحد الحاجه في حياتي اللي عودت لي حياتي كامله وتعلمت منها، هو ان سورموناج ان بيرن اوت. في هذاك لو بيرن اوت ريحت واحد شهرين مع راسي 15 يوم تقريبا، جيتي تو سيل كنصور راسي شكون انا، فين غادي، شنو باغي ندير، واش غنبقى غير غادي وكنتعلم سور لو طا او لا عندي شي حاجه كنحلم بها وباغي نوصل ليها، شنو هي ديك الحاجه. في هذيك المده ديال شهرين قدرت نجاوب على عده اسئله، منهم شنو هي رسالتي في الحياه، ومنهم شنو هي الرؤيه ديالي في الحياه. وعرفت رسالتي في الحياه هو انني المساهمه في تطوير المنظومه التعليميه في المغرب، بارتيسيبي دون لو ديفلوبمون دو سيستيم ايدوكاتيف او ماروك. هذه هي رسالتي. اي حاجه كنديرها ملي كنقري، ملي كنت كنمشي بينيفول، ملي كنخدم مع الوليدات، انني كنساهم في تطوير المنظومه التعليميه بالجهد اللي عطاني الله وكنعاون الناس اخرين. والرؤيه ديالي انني نكون من بين احسن الناس في المغرب خاصه في العالم عامه، على شده انه اللي كيديروا هذيك الرساله ديالهم اني نكون من الناس الاوائل. وفي ميزور مع لو طون بديت كنكريستاليزي في هذه الرؤيه انني كنطور من الكفاءات ديالي، كنشارك في دي فورماسيون، كنطور من طريقه الحوار ديالي، من طريقه لا جيستيون ديالي، كنتعلم. دابا تقريبا واحد 4 سنين ولا 5 سنين انني سورتو ملي خدمت بليزيور بروغرام مع بليزيور ايكول، حطيت الحلم ديالي هو انني نعاون لو ماكسيموم ديال لي جون لي اونتر 15 و 25 انهم يوليو عندهم خريطه الطريق، ما يبقاوش غاديين غير بالعشوائي، يولي عندهم واحد التنظيم في الحياه، واحد اون اورينتاسيون بروفيسيونيل اونتربرونيال استراتيجيك افيك ان اسبري دو ليدر
باش يديفلوبيو لي كومبيتونس ديالهم والكارير ديالهم ويستمتعوا بالاخص بهذاك الشيء اللي كيديروا. هذا الشيء علاش فكرت في هذا لو بروغرام اللي تقريبا بديت في اتولي واحد كان سميتو اسكو جي اون كارت دو كارير. دابا همايا 9 لي زاتوليي 9 اتوليي اي 12 سيونس باش نعاونوكم انكم ديروا خريطه الطريق ديالكم، يعني بحال كدير واحد البلان، واحد الخطه، هذاك البلان اللي غتبني به سوا فيلا سوا غراتسيال سوا جو سي با اون فيرم على حسب انت شنو بغيتي، ولكن كان خصك دير البلان ديالك. هذا البروغرام قسم على 4 مراحل. المرحله الاولى سميناها الحلم. كل واحد فينا انت ولا انت اب ولا ابن ولا اللي كيف ما كان نوعه عنده واحد الحلم، يا اما بالصغر ديالو يا اما دابا يا اما من بعد، عنده واحد الحلم ولا هدف. هذاك الحلم ولا هدف اغلبيه الناس اللي كنهضر معاهم كيقول لك كتبوا لي ولا حدوا لي ولا غير وصفوا لي باش انني نقدر نساهم في انني نعاونك تصاوب هذاك الحلم ديالك. اغلبيه ما كيقدروش. علاش؟ لانهم ما شافوش الحلم ديالهم وقسموا على اهداف وحطوا الاهداف في واحد المحور زمني. مثلا انت ولا انت في الباك وباغي تكون مهندس، راه خصك 5 سنين باش تولي مهندس. الا كنتي في الكاتريام مثلا في البغوفي باش تولي مهندس راه خصك 3 سنين الليسي و5 سنين هي 8 سنين. دونك الخطه اللي خصك تحط واحد الخطه فيها 8 سنين. يعني الحلم ديالك مهندس، شنو هما الاهداف؟ خصني ندوز العام الاول العام الثاني، شحال خصني نجيب في النقاط باش نوصل. كل هدف كديرو انه كيساهم في الحلم ديالك. المرحله الثانيه سميتها لا كومونيكاسيون. هو هادشي اللي كندير معكم دابا، كنبغي نبارطاجي معكم الحلم ديالي اللي قبل نقدر نقول واحد 3 سنين 4 سنين ما قدرتش نعبر عليه بحال هكا، ولكن مع الوقت طورت من الكفاءات ديالي اللغويه اللي دابا كنهضر معكم بالدارجه باش نتوشي لو ماكسيموم ديال المغاربه اللي هما الهدف ديالي. في هذاك ليتاب كومونيكاسيون فيها واحد لاتولي سميتو اسكو جي ان كارت دو كارير اللي كان هو اول اتولي في لو بروغرام باش نحددوا معاك الرساله ديالك والرؤيه ديالك في الحياه. يعني باغي تخدم مهندس، ولكن علاش باغي تخدم مهندس؟ شنو باغي دير؟ شنو باغي تبدل؟ شنو باغي تخلي البصمه ديالك؟ المرحله الثالثه سميتها الليدرشيب، يعني الحس القيادي ديالك. يعني حلمتي كومونيكيتي الناس، دخلوا معاك كيفاش كتجيري الناس وكيفاش كتخلي دوك الناس يتموتيفاو باش انهم يساهموا في الحلم ديالك ولا في الهدف ديالك. اون باراليل في هاد ليتاب فيها واحد لاتوليي اللي سميتو سافوار جيري سون ستريس اي كونفلي. كيف ما كتعرفوا باننا ولا بد كنستريسيو كل نهار، ولكن كيفاش كنجيريو هذاك ستريس هو اللي كيخلينا كنافونسيو وما كنوقفوش، وكيفاش نجيريو لي كونفلي ديالنا مع الناس. دونك مهمه في الليدرشيب انك تجيري ستريس ديالك باسكو تولي انت مسؤول على او موان واحد 2 ولا 3 الناس، سابلو علي جوسكا 2000 ولا 3000 بيرسون ولا 10000 ولا 20000 جو سي با، اي كوميم تجيري هذاك لي كونفلي ديالك كيوقعوا مع الناس، باسكو ولا بد غيكون عندك دي كونفلي سواء من الناس اللي قراب لك سواء من الناس اللي بعاد لك. المرحله الرابعه سميتها الحس المقاولاتي، يعني ليسبري اونتربرونيريال. انت حلمتي مزيان كومونيكيتي الناس عجبهم الحال، دخلتي في الليدرشيب سي توب، مي خاصك دير ان بيزنس ولا خاصك تكون اونتربرونور في حياتك باش تشد هذوك لي كومبيتونس ديالك تكريستاليزيهم وتعرف كيفاش تخرجهم سو فون دو برودوي ولا دو سيرفيس، اي كيفاش ديفلوبي طون بيزنس. اي في هذه المرحله كاين واحد لاتولي سميتو سافوار بيتشي اون بيزنس، كيفاش تعرف تقنع الناس اولا تشرح لهم او موان البيزنس ديالك في قل من 3 دقائق اولا في 3 دقائق. هادشي كامل اللي ابخي بلوزيور تيست اللي درناه في عام، درناه في 5 ايام، دابا كنديروه في 3 شهور 3 موا. هاد 3 شهور كتكون فيها 12 سيونس، يعني 12 سيمانه. Et bien sûr, la semaine d'après, كتكون فيها les présentations et بحال une soutenance de votre stratégie, de vos stratégies pour réaliser vos rêves اللي تفاهمنا عليهم وقادينهم. في هاد لي 2 سيمين كنبداو كيف ما قلنا بالحلم، كندوزو لا كومونيكاسيون، كندوزو الليدرشيب، كندوزو لونتربرونيا سو فورم ديكيب، يعني اون كلاس اللي ماكسيموم 10 الناس او لا انديفيدوال 1 تو 1. دونك في هادشي كامل اللي كيف ما قلت لكم الهدف ديالو اللي تقريبا كاين 3 الاهداف. الهدف الاول هو تطوير الحس الاستراتيجي، يعني ما تبقاش عايش نهار بنهارو، ولكن تكون استراتيج كتفكر 5 سنين مينيموم. على 5 سنين هي باش تكون مهندس انجينيور ولا ماستر، 10 سنين 15 عام 20 عام. الهدف الثاني هو تكون ان ليدر، كيفاش يكون عندك الحس القيادي وكتعرف تجاري الناس وتموتيفي الناس في هذاك الشيء اللي بغيتي توصل ليه، لان مزيان تفكر ولكن ما تعيش بوحدك. دونك خاص ولا بد نديفلوبي واحد الحس قيادي اللي نعرفوا كيفاش نشرحوا للناس والناس فيهم وموتيفيهم.
والهدف الثالث هو افوار ان اسبري اونتربرونور ولا ان اسبري اونتربرونوريال باش تعاون راسك انك كيفاش تعرف تستثمر في القوه ديالك وفي الكفاءه ديالك وترجعهم سو فورم دو برودوي ولا سيرفيس باش تعيش باش انك تبقى تكمل دائما في الهدف ديالك. دونك الا كنتي انت ولا انت يعني سورتو حنا بغينا نخدموا بزاف مع الناس ديال 15 عام 25 عام اللي باش نعاونوهم باش يوصلوا للاهداف ديالهم، ولا كنتي اب ولا ام وكتحس بان ولدك ولا بنتك محتاج هذا الشيء، ما عليك الا اتصل بيا. يعني غتبان لكم رفادي.com، الا دخلتي السيت ويب ديال رفادي.com غتلقى لو لين ديريكتومون فيغ مون واتساب، يعني تصيفط لي غير ان ميساج اورينتيك واحد الفورمولير وغيتصل بكم ليكيب. تقريبا كاينين واحد 3 الناس، شي واحد غيتصل بك باش يقول لك شنو هما الحوايج اللي خصك دير. اي بيان سور تجي عندنا هنايا تشرب معنا قهوه ونشرحوا لك البروغرام كامل. دونك هادشي كامل اللي قلت لكم دابا باش نبارطاجي معكم لو ماكسيموم، نقول لكم علاش فكرت في هادشي. موا اوسي كنت فيكتيم، كنت ضحيه ديال اون موفيز اورينتاسيون، mais الحمد لله مع الوقت ومع التجارب ومع الناس اللي تلاقيت معاهم تعلمت بزاف الحوايج، وهذا الشيء رجعته في واحد القالب اكاديمي دو مانيير اندراغوجيك، يعني فورماسيون ديال لي زادولت و افيك ان بروغرام سيانتيفيك اللي كنمشيو معاكم ايتاب بار ايتاب، كل مره كنديفلوبي اون كومبيتونس باش نبارطاجيه معاكم لو ماكسيموم. اي بيان سور باش ما تبقاوش غير كتحلموا غير لو ريف، دوزو لاكسيون والاكسيون ستركتوري بعقلانيه ماشي غير غادي في لاكسيون صافي. Donc, comme toujours, quand on rêve, on passe à l'action. نخليكم واحد فيديو تشوفوا شحال من انترفونسيون اللي قبل من الكونفينمون الحمد لله on a motivé des milliers de personnes تقريبا في واحد 23 فيل، اكثر من 25000 واحد et l'âge de 15 ans à 64 ans اللي دابا مع الكونفينمون مع هذا الكوفيد خلينا نعاودوا نطرحوا راسنا اسئله ونبدلوا لي استراتيجي ديالنا باش نعاونوا الناس الماكسيموم. بيان سور اللي باغيين يدوزوا من الحلم ديالهم ما يبقاوش يحلموا، يدوزوا لاكسيون افيك ان بون بلان. دونك مرحبا بكم كونطون ريبون باس ا لاكسيون، معكم رفادي محمد. الا عجبتك هاد لا فيديو بارطاجيها مع لو ماكسيموم اي عطيوني الفيدباك ديالكم باسكو بالفيدباك ديالكم باش كنتعلم وباش كنزيد ديفلوبي مثلا. السلام عليكم. Quand on rêve, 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 quand on rêve.